باهي، توا باش نمشيو registre region. لهنا donc عندنا لهنا quelques surfaces، donc باش نعملو enregistrement كيما نشوفو. donc اول شيء باش نمشيو نعملو ال inlet air. لهنا باش نقولو باش يدخل هذا pour l'air. donc لهنا juste نعملو في ال enregistrement. donc باش نمشي لهنا نعمل هذه OK، نمشي لهنا register region. donc باش نمشي نعمل surface لهنا، باش نكليك على ال surface هذا، باش نسميوه inlet air، voilà، enregistrer. هذا inlet water، enregistrer. به، donc باش ندور هذه هكا، نكليك هذوما زوز، هذوما نسميوهم outlet، enregistrer لهنا. من بعد هذوما side wall، donc الأربعة. بعد هذه symmetry plane، donc واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة. donc هذوما side wall، enregistrer لهنا. وعندنا هذوما زوز، donc باش نسميوهم sym plane، plan de symétrie، voilà. به، donc ديكلارينا لهنا les surfaces. لهنا عندنا volume باش نديكلاريوه، هو اللي هو تاع الماء. ما قلنا فما شوية اختلاف في ال surface free هذيا. donc باش نمشيو لل volume region هذيا، باش نختارو domaine deux. باهي، احنا ما قلنا ال sheet part هذيا هو c'est un sheet virtuel يعني. donc قسمنا هذوما زوز قسمة virtuelle زاد، donc خليه واحد بركة، mais لهنا virtuel، قسمة virtuelle، OK. donc باش ناخذو احنا الثاني وباش نحطوه initial water. donc هذايا باش يكون pour الماء اللوطاني، باش نديكلاريوه. donc هذايا comme région، توا مازلنا ما حطينا شيء. donc لهنا اش قالك؟ قالك كيما نحلو لهنا باش نلقاو icône bleue على ال domaine هذه، زوز هذوما يتسماو virtual parts. ال fluid region هو part واحدة اللي هو domaine كيما قلنا، mais sheet part calme اللي هو donc sheet virtuel قسمنا ال domaine على deux parts virtuelles، OK. باهي، في العادة قالك مش بالضرورة نحطو ال virtual part donc في l'enregistrement نتاع ال région، mais في ال cas نتاعنا هذايا يلزمنا نحطو. علاش؟ على خاطر donc قلنا ال condition cannot be set for virtual part directly. donc ما نجموش، بكري ما نجمناش نحطو نحن ال matériau direct، c'est pour ça donc عملنا ال partie هذه لهنا. donc باش نجي لهنا volume region، باش نكليك على ال domaine، نمشي للثاني اللوطاني هذايا وباش نسميه initial water، نعمل enregistrer.